لما كان عمري 8 شهور، بالوقت يلي كنا نازلين فيه عند دار سيدي أنا وعيلتي، كان لازم نمر من حاجز يسمى بحاجز حلميش المقام على أراضي قرية النبي صالح. كان في على هداك الحاجز قوة من جيش الاحتلال. وقت وصلنا هناك أجا صوت من جندي بيقول: عبد الكريم، انزل من السيارة وأعطي البنت لأمها. ومن هداك اليوم بعد 21 سنة بستنى والدي يرجع يركب في نفس السيارة. بقف أمامكم اليوم وأنا رند بنت الأسير المعتقل في سجون الاحتلال من 21 سنة، بنت الأسير عبد الكريم الرماوي. بقف اليوم أمامكم وأنا متربية على رسائل السجون، هاي الرسائل يلي كانت بتوصل بعد شهر شهرين من كتابتها، مش لأنه كانوا بيبعثوا لنا إياها بالحمام الزاجل، لا، بس لأنه محرومين حتى من وصولها في وقتها المناسب. متربية على هاي الرسائل يلي كونت علاقتي البريئة مع والدي خلال فترة اعتقاله كلياتها. مرحلة الطفولة هاي مش رح أحكي لكم إنها مرت بشكل سريع، لا، هي ما مرت بهذا الشكل نهائياً. هي مرت بتناقضات وفجوات مستمرة من اليوم الأول من الطفولة لحد نهايتها. يوم الأول في المدرسة، خطواتي الأولى، نجاحاتي، الثانوية العامة، أعياد ميلادي، كل هدول كانوا يمروا بصور منقوصة. مرة من المرات يلي كان فيها عيد ميلادي السادس، كان في بيصادف مع زيارة لأحد السجون. رحت على هاي الزيارة وكنت حاطة في بالي إني أحكي لهم إنه عمري 5 سنين، السن القانوني لإدخال أبناء الأسرى عند أبائهم. دخلت على الغرفة يلي بيكونوا فيها كل الأسرى، سلمت عليهم واحد واحد. وقت وصلت عند والدي أجا جندي وطلعني من هاي الغرفة وبيحكي لي: أنت اليوم عمرك 6 سنين، يعني ممنوع أدخل. مرحلة الطفولة هاي كانت مليانة بعلامات استفهام. وين بابا؟ ليش الكل عنده أب في البيت إلا أنا؟ ليش كنت بصحى الصبح لحتى ألحق الباص يلي هيوديني على النقب ولا بير السبع ولا عوفر ولا ريمون ولا نفحة؟ ليش أنا؟ مرحلة الطفولة هاي كبرت وحملت على كتافي حمل كبير. كان بابا بيكتب لي إياه مع كل رسالة: راند، ديري بالك على دراستك، راند بدي أشوفك من المتفوقات. حملت على كتافي هذا الحمل يلي ضل يكبر لو وصلت لمرحلة الثانوية العامة، يلي قدرت أتخطاها بمعدل 92.4. هذا المعدل يلي أهلني أدخل التخصص يلي كنت بشوف إنه رح أكون انعكاسه لوالدي، انعكاس في الجامعة على مقاعد الدراسة، انعكاس في الواجبات حتى. هذا التخصص هو تخصص الإعلام يلي والدي ما قدر ينهيه بسبب اعتقاله في عامه الأخير في دراسته لهذا التخصص. وقدرت ل3 مرات إني أكون على لائحة الشرف خلال تواجدي في الجامعة. أنا بآمن إنه الحق في التعليم هو حالة من الاستمرارية، مش بس لأهل الأسير وكمان للأسير نفسه. والدي بعد الانقطاع التام عن الدراسة قدر بعد 21 سنة إنه يتم درجة البكالوريوس داخل سجون الاحتلال، وأنا رند استلمت هاي الشهادة قبل 2 أسبوع فقط. كل هاي التفاصيل وصلتني لمرحلة إني أكون قادر فيها أكون متطوعة مع حملة الحق في التعليم داخل الحرم الجامعي. هاي الحملة يلي فتحت عيوني على كثير تفاصيل، وفتحت عيوني على تاريخ الجامعة من خلال الإغلاقات المستمرة يلي كان الاحتلال بيغلقها، حيث إنه أغلقها 15 مرة من أجل شل العملية التعليمية، ولكن كانت بشكل أو بآخر مستمرة. ومرة من المرات كنت بقرأ في جزئية كانت مكتوبة على أحد الأوراق يلي كانت مكتوبة بتقول: ليس من الجميل أن نرى بستاناً مغلق. وهيك كانت الجامعة. حصيلة كل هدول السنين وكل هذا الحرمان وكل هذا الفقد، قدرت أشكل مشروعي الخاص في بداية العام الأول في جامعة بير زيت. هذا المشروع كنت بشوف إنه رح يكون رسالة
لكل أبناء الأسرى، لكل أمهاتهم، لكل زوجاتهم، ولكل الناس اللي محرومة من فقيد أو أسير داخل سجون الاحتلال. هذا المشروع اسمه مشروع صبر، وهو عبارة عن زراعة صباريات. فقدرت إني أحاول أوصل الرسالة يلي بيعبر عن كل الأسرى وكل أهاليهم بأنهم عايشين رغم الحرمان، رغم الفقد، رغم كل هاي التفاصيل بيعيشوا على خيوط من الأمل. وبالنهاية 21 سنة يمكن للناس اللي بتسمعها يكون قليل، ولكن 21 سنة هم عمري. شكراً.